السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. هذا النهار غادي نديرو كيكة، غادي نديروها بالمندرين، بما ان هذه وقيت المندرين. وانت هنا ما شاء الله هذا العام موجود تبارك الله المندرين. هنايا راه كاين المندرين وكاين حاجة اخرى سميتها الصفندي. الصفندي تيكون القشرة ديالو غليظة وتيكون كبير على المندرين، هذا راه صغيور. المهم غنحتاجو في المكونات عندنا 4 ديال المندرينات، 3 د البيضات، عندنا الشوكولات مقطعينو، كاس السنيده، كاس لاروب ديال الزيت، عندنا خمارات. في المغرب غتستعملوا 3 د الخمارات او 4 على حسب الكمية اللي غديري. هذه فيها 23 غرام، هذه كبيرة ما شاء الله. وعندنا الدقيق. صافي، هادو هما المكونات فقط اللي غادي نستخدموا لا غير. ودابا يلا نشوفوا الطريقة. ودابا غادي نديرو كل شيء في مولينكس. غنديرو نعاودو المكونات: 3 د البيضات، كاس السنيده، كاس لاروب ديال الزيت، عندنا 4 المندرينات، 2 مقشرين وجوج بقشورهم. غنعصرو كلشي ونرجع لكم. الشكلاط غنخليوه حتى الاخر. بعد ما عصرنا المكونات اللي عندنا مع بعضياتهم غنصفيوهم باش الا كان العظم ولا شي حاجة يتصفى. انا هذه فاش كنصفيهم مطيشه هنايا، صفيوها في اي حاجة عندكم. صافي، هادشي غنرميوه. انتما راه واخا كنصفيوه راه تيبقى هذاك القشور ديال المندرين تيبقى. دابا عندنا الدقيق على حساب الكمية، كاين الدقيق اللي كيهز كاين اللي لا. انا غادي ندير هنا 2 كيسان. وقبيصه د الملحة ضروري ما تنساوهاش. شتي قبيصه د الملحة ضروري ما تنساوهاش. غنخلط هاد نزيد خميرات. صافي، هادشي اللي عندنا في هاد الكيكه، خفن زربان، كلشي في مولينكس. صافي، هزات ليا بالضبط 2 كيسان ديال الطحين. نزيدو خمارات الله يجعل البركة. ما نحركوش بزاف الطحين. صافي، هكا سالينا، كملناش فيها حتى 10 دقائق. ال moule، اي moule عندكم غادي ندهنوه مزيان بالزيت. انا ما كنديرش الطحين، كندير غير الزيت. وغادي نخوي، ديما نهز الزيت ديالي فوق وانا كنخوي الكيكه. بطبيعة الحال سباتيلا من الحوايج الضروريين الصراحة اللي خص ضروري يكونوا عندك في الدار، واللي يكون السيليكون ديالهم من نوع مزيان. انا كنت واحد الخطرة شريتها وكنت كندير الكراميل وتحرقات ليا في وسط الكراميل. بطبيعة الحال رميت كلشي حيت هذاك البلاستيك ماشي صحي، فديما تختاروا نوع صحي. دابا المرحلة الاخيرة اللي هي الشوكولات، غادي نرميو هكا فوق منها. يمكن لكم ديروا هاد الشوكولات، انا درت الشوكولات خام، يمكن لكم ديروا الشوكولات اللي هو ديال الكوكيز. المهم اي نوع شوكولات ديروه فوق منه. تغطيوها كاملة بالشوكولاط. هاد الطرف كبير. ودابا ندخلوها للفران على درجه حرارة 180. انا ما كنسخنش الفران في الكيكه، غنحطها direct وغادي نشعل الفران ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما طيب. دابا بعد ما بقات بالضبط 30 دقيقة في الفران، شوفوا ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله كي دايرة. عرفتي كي دايرة؟ عرفتي راه التصوير والله الا حاقرها ما شاء الله، تنفخات. شوفي الشكل اللي عطى داك الشكلاط، واحد الريحة ديال الليمون ديال مندارين. الله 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 الله. الا ما عندكمش مندارين ممكن تبدلوا بالليمون عادي، لكن شوفوا ما شاء الله، عرفتي غزاله محمرة لون واحد، ما كنشعلش من الفوق. الا شعلتي من الفوق غيتحرق لك الشكلاط، هي من التحت كتحمر بوحديتها، فاش كطيب من التحت كتحمر من الفوق. شوفوا غنقرب لكم ما شاء الله كي دايرة. نتسناها تبرد شوية ونقطعها. شوفوا ما شاء الله قلبتها في القراده باش نحطها في الطبسيل. شفتوا ما شاء الله كي محمرة غزاله تبارك الله. شتي على لون فيها، الله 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 الله. عرفتي خسارة اللي ما جربهاش، ناري ضيع بزاف. ونشوفوا المذاق من طبيعة الحال. شكلاط شتي شوفي شوفي تبارك الله الله الله. واخا بلاتي. شتي تبارك الله ما شاء الله. عرفتي راه ما شحال ما قدرت نوصف لكم كي تتبان، عرفتي راه خطيرة. لو الريحة بزاف، ريحه ما شاء الله على ريحه فيها. غتبرد شوية نقطعها ونشاركها معكم. ها هي قطعتها، شوفوا ما شاء الله الله على الجمال. باقا سخونة شوية. شتي شتي ما شاء الله تبارك الله. عرفتي راه شفت الريحة اللي فيها بزاف ما شاء الله ما شاء الله. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم. هذه هي وصفتنا ديال هذا النهار كما تتشوفوا ما شاء الله تبارك الله. 3 البيضات، ماشي كنكثرش البيض، 3. يمكن لكم ديروا 4 الا كان المول كبر من هكا ديروا 4. وهذه وصفتنا هذا النهار. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تجربوا هذه الوصفة، ومع السلامة.